يعني دائما باللقاءات اللي اجي بيها رغم هذه القرعة اجيب وياي مشط. اي تفاجئتي مو؟ يعني شنو علاقة المشط؟ لا لا لا، هذا مشط من نوع خاص يعني ما حد يعرفه. اي هذا دائما هذا شوفي، هذا مشطي الكهربائي طبعا، ما كل واحد عنده مشط كهربائي، وهذا وياي وين ما اروح زين حتى ابقى احافظ على new look. اي هذا لو new look. زين تجربين شوية؟ لا لا جربي. لا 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 تنتل. لا لا مال مكافحة شغبيه ماكينة، شنو تنتل؟ شوية احس ليش قاعد ترجع؟ ها؟ لا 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 هي هنا شوي، اذا تاخذين هاي ادش منها نص. زين يعني فعلا انه وين ما تروح وياك هاي؟ اي وين ما اروح، اي طبعا مشطي مشطي. وعندي جل بس نسيته. جل ما عندي جل نسيته. تخليه على شعرك؟ okay محمد.